السلام عليكم. اليوم الموضوع ديالنا غادي يكون كيهضر على لا ريغل اوريزونتال اي فيرتيكال اللي كاينه في الوورد، وغادي يهضر حتى على لي زيكون دو طابولاسيون. فما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على ابوني باش هكا يوصلكم اي حاجه جديده. الوغ لا ريغل اللي غادي نهضروا عليها هي هذه. كاينه لا ريغل اوريزونتال وكاينه لا ريغل فيرتيكال. كاين بالنسبه كاين شي ناس اللي كيقول لك حقا راه كندخلوا للوورد ما كنلقاوهاش كاع، فيكفي انك تمشي للافيشاج غادي تلقاها هنايا مديكورشيه، يعني كتفيد يكفي انك تكورشيها وهي تطلع لك لا ريغل ديالك حيت مهمه بزاف. فهاد لا ريغل هادي كتقسم لجوج ديال لي زون. كاينه لا زون اللي هي غريز وكاينه لا زون اللي هي بلانش. الوغ الدور ديال ديك لا زون غريز هي انها كتغوبريزونتي لينا لي مارج، و في لا زون بلانش هي لا زون دون ليكيل اون بو اكرير، فين يمكن لينا نكتبو بحال هاد لو تيكست الا لاحظتو. فراه من هاد لا بارتي الفوق راه ما يمكن لك ما كتكونش كاع الكتابه، كاع ما كتكونش من فوقها. فهاد لا بارتي غير ميم شوز ما كتكونش كاع الكتابه، يعني كتكون غير في هاد لا بارتي يعني حتى هنايا ما كتكونش، كتكون غير في هاد لا بارتي بلونج هي فاش كتكون عندنا الكتاب. الوغ هذه هي لا ريغل صراحه اللي عندها بزاف ديال الادوار. وغادي نهضروا دابا على لي زيكون دو طابولاسيون اللي كتكون فوق من لا ريغل فيرتيكال اللي هما هادو. ف لي زيكون دو طابولاسيون عندنا منهم 7. جوج هما كيتسمى واحد روتري بوزيتيف و روتري نيجاتيف اللي هما هادو. فهذا كيتسمى روتري بوزيتيف ولا روتري دو بروميير لين، هو غيطلع دابا. وكاين روتري اغوش ولا روتري نيجاتيف، وهذا ثلاثه ديال لي روتري. وكاين هذا اللي كيتسمى روتري ادروات. وبالنسبه لي طابولاسيون فعندنا 5. كاينه طابولاسيون غوش، طابولاسيون دروات، طابولاسيون ديسيمال، طابولاسيون سونطري و طابولاسيون بار. دابا غادي نعرفوا الدور ديال كل وحده فيهم. الوغ نبداو بهذا الغوتري هذا اللي كيتسمى غوتري دو بروميير لين. الدور ديالو هو انه كيتحكم في البروميير لين، كيحرك كيحركوا بالنسبه للباراغراف اللي كيكون فيها الكورسوس. الكورسوس هو هذا اللي كيدور دابا. مثلا حطيتيه هنايا فراه غادي يحرك البروميير لين ديال هذا الباراغراف هادي ميم جوج يعني فين ما حطيتيه. وكاين الغوتري نيجاتيف كيخلي البروميير لين بلاصتو وكيحرك لينا الباراغراف كامله. ميم شوز بالنسبه لهادي، يعني في اي بلاصه حطينا الكورسوس فكيخلي البروميير لين بلاصتو والاخرين كيحركهم الباقي ديال الباراغراف. بالنسبه للغوتري غوش فكيحرك كلشي، كيحرك البروميير لين وكيحرك حتى لي زوطر لين. ميم شوز هنا يعني فين ما حطيتي الكورسوس. باطو انا كنهضروا على هاد الغوتري هذا اللي هو روتري اغوش غادي يحرك لا باراغراف كامله. كاين هذا اللي كيكون ما بين هاد لي جوج روتري يعني كيخصك تطلع واحد السهم كيكون بحال هكا، يعني دو فليش اوبوزي وكيكونوا ملاصقين هكا. كيكبر لك هادوك كيكبر لك لا زون غريز، يعني كيحرك كلشي. هاد البلاصه كامله دابا ما يمكن لك تكتب فيها حتى شي حاجه. ميم شوز بالنسبه لهذا كيحرك كلشي لا باراغراف كامله لا ضغط. هنايا وهاد لابارتي هادي كتكبر ولا كتصغر لا زون اللي هي كريب، يعني غتلقاوه فين ما مشيتي حتى هنايا. الوغ غادي نحيو دابا هاد التكست هذا اللي استفدنا منه بطبيعة الحال. غادي ندوزو للطابولاسيون. مثلا هادي كتسمى طابولاسيون دروات. حنايا مثلا
فاش كتكون باغي مثلا حنايا بغينا هاد الطابيلاسيون غوش، يكفي انك غير تطلعها هنايا ودير واحد اون سول كليك في هاد لا ريغل اللي هي بلونش. فهنايا هاد لي طابيلاسيون هادو كيكون عندهم علاقه وطيده بهذيك لو بوطون طابيلاسيون اللي كاينه في الكلافي. مثلا انت كتكتب هنايا وبغيتي تبدا الكتابه من هنايا، من هاد الخط هذا اللي طلعت دابا، فكتكليكي على طابيلاسيون وهما كيقولوا لك تكتب. طلعتي مثلا هاد طابيلاسيون ضغوات وحطيتيها هنايا، غدير طابيلاسيون وغادي يعطيوك عاوتاني تكتب. كيحددولك واحد، كيديرولك واحد دي ليميت فين ممكن التكست ديالك يبدا ولا يسالي. كاين طابيلاسيون وحده اخرى اللي هي ديسيمال، وهذه عندها علاقه بعدا باش تمسحهم راه ساهله، يكفي انك تكليكي وتجلسي لتحت. فهاد الطابيلاسيون ديسيمال عندها علاقه بالاعداد العشريه. مثلا بغيتي انت تكتب واحد الاعداد اللي فيهم الفصيله وبغيتي تجي الفصيله تحت اختها، غادي تكليكي طابيلاسيون، غادي تكتب الرقم ديالك اللي بغيتي، اوكي طابيلاسيون مثلا اي حاجه بغيتي، وهكا غادي تلاحظ طابيلاسيون بان الفصيله كتجي وحده تحت اختها. هذا هو الدور ديالها طابيلاسيون ديسيمال. كاينه طابيلاسيون سونطري اللي حطيتيها هنايا، ف نشوف مثلا هنا طابيلاسيون اوكي طابيلاسيون غتبدا تكتب اوكي طابيلاسيون. ملي لاحظتي كيجي لو تكست ديالك في الوسط، هادو كيصلحوا مثلا الا كنتي غادي تكتب شي رابور ولا شي حاجه وتبغي تكتب شي حاجه في هذا القنت هنايا وبغيتي يجيك في الوسط يعني عبار، كتستعمل هاد لي زيكون دو طابيلاسيون. وكاينه واحده اخرى اللي هي طابيلاسيون باغ. مثلا نوريكم كيفاش ممكن اننا نخدموها. نحطو مثلا هذا هنايا، يعني هاد الشيء خصو غير استمراريه وصافي. فانت غادي تجي لهنا طابيلاسيون غتبدا تكتب طابيلاسيون غتبدا تكتب اوكي طابيلاسيون يعني هاد لاباغ كتبقى كتجيك في الوسط ديال هذاك لو تكست اللي انت كتكتبو دائما. يعني في هاد لاباغ هادي دائما كتكون عندك واحد لاباغ اللي هي تحت. الوغ نحيدو من هاد الشيء هذا سوبريمي وغادي نحيدو علينا هادي، وهكا غادي نكونو هضرنا على لي زيكون دو طابيلاسيون كاملين. فنتمنى تكونوا استفدتوا معايا هنايا. في الفيديو الجاي غادي ندير لكم واحد ليكزامبل اللي كيجمع كاع هادشي كامل، يعني غادي نخدموا على واحد لو طابلو ديال الترادكسيون. غادي تقادوه بواحد لا فاصون اللي هي تري فاسيل، يعني باليد ديال هاد لي طابيلاسيون هادو. فما تنساوش يعني تدخلوا للوورد تلقوا يديكم ورقه وستيلو تكتبوا هاد الشيء هذا وهكا تبقاو عارفين عليهم. يعني خصو غير براتيك